عدد من نجوم الفن أبدعوا في أداء الأدوار النسائية، فمنهم من خاض التجربة مرة واحدة في العمر، ومنهم من استساغ التجربة فقدم عددا من الأعمال الفنية مجسدا شخصية امرأة. إذا أحببت التعرف على أبرز هؤلاء النجوم شاهد معنا هذا الفيديو، ولكن أولا لا تنسى الاشتراك في قناة جوك ليصلك كل جديد. كان الفنان الراحل إسماعيل ياسين من أوائل النجوم الذين أبدعوا في تقديم الأدوار النسائية في السينما المصرية، فأدى دور زكية في فيلم الست نواعم، وظهر بشخصية فيفي عام 1954 في فيلمه الآنسة حنفي. وعلى الرغم من النجاح الباهر الذي أحدثه هذا الدور، فإنه قد صدر قرار بإيقاف إسماعيل ياسين عن تقديم مزيد من تلك الأدوار، لأنها صنفت ضمن الأدوار الجريئة التي تتناول قضايا التحول الجنسي بالعمليات الجراحية. وكانت هذه الضجة السبب في استبدال إسماعيل ياسين وإسناد دور سكر للمبدع عبد المنعم إبراهيم، وهو الدور الذي علق في أذهاننا جميعا عندما عرض فيلم سكر هانم في عام 1960. على غرار سكر هانم قدم الفنان السوري دوريد لحام واحدا من أجمل الأدوار النسائية في فيلم مسك وعنبر، حين ظهر في دور مسك عام 1973. وقتها اضطر مسك للتنكر في دور العمة الغنية العائدة من الهجرة حتى يتمكن من إقناع والد الفتاة التي يحبها وعمها للموافقة على زواجهما. ننتقل إلى الزعيم عادل إمام الذي قدم عددا من الأدوار النسائية على الشاشة المصرية، فظهر بدور أم الولد عام 1984 في فيلم احترس من الخط، وشارك معه أيضا الفنان الراحل سمير غانم في تقديم فيلم أذكياء ولكن أغبياء، حين قدم الثنائي أدوارا نسائية لكنهما حافظا على الملامح الرجولية. وهذا الكوميديان المحبوب محمد هنيدي فقد أذهل جمهوره حين ظهر في الرداء الأنثوي في عدة شخصيات، فكان من أبرزها خالتي نوسة بطلة فيلم يانا يا خالتي الذي عرض عام 2005. كما شارك هنيدي أيضا بدور المرأة الخليجية في فيلم صاحب صاحبه، لكن المشهد الأغرب على الإطلاق كان ظهور هنيدي بدور الفتاة المنحرفة في أحد بيوت الدعارة من خلال فيلم جاءنا البيان التالي. أما عن الفنان محمد سعد فكان له أثر واضح في هذا المجال، فقد جسد شخصية أطاطا التي حققت نجاحا باهرا منذ أن قدم فيلم عوكل عام 2004، ومن ثم قرر محمد سعد استثمار هذا النجاح الكبير، فقدم مسلسل فيفا أطاطا في السباق الرمضاني عام 2014. هكذا أبدع نجوم الفن في أداء الأدوار النسائية. شاركنا برأيك عبر التعليقات على منصة جوك، وأخبرنا أيهم أحببت أكثر، وإلى لقاء قريب مع جوك حيث المعرفة متعة. باي باي يا قطة.